سل... السلام عليكم. وعليكم السلام. How are you? Good. How are you? Good. Okay, أعوذ بالله بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Can I start قاعدة lesson? بأي بأيدي بأيدي سفورة. بأيدي بأيدي أم سف سفو Is it سفو؟ أم سفا مم. سفارة وقفا. بأيدي سف سفارة كرا كرام كرا كرام كرا كرام مم. كرام بررة وقفا. كرام بررة. هو أم هو هو فيها. أمين. هو هو هم no. هم في هم هم فيها وقفا. هم فيه وقفان. هم فيها. Then go upstairs. You have your candy ring. Go. Sorry. لكم لكم دينكم ولي ولي ديني وقفا. لكم دينكم ولي دين. أم أن I mean أنا إن إن ربهم بهم وقفا. إن ربهم إن ربهم إن ربهم بهم وقفا. إن ربهم ربهم أي ربهم بهم next. ترميهم به جارة وقفا. ترميهم به
بحجارة. لا لهم لهم له لهم لهم ما يشاءون وقفا. لهم ما يشاءون. Go waiting. Go change. Go tell time to change you. My mouth is dirty. I have to lick this. Go tell Tommy to change you. Go. Mem وقفا. I mean مما. Oh. مما ألا مما ألا هم وقفا. مما ألا هم. يوم الدين إياك نعبد ثمت بال إياك نعبد بال وإياك خير وقفا. نستعين Go easy. اهدنا تمت بالخير. مستقيم صراط الذين Why did you stop sharing your screen? Wait, why are you being angry? I know, I just said why. I just asked. I have did mistake. Oh, you have finished. Oh, we finished? Yeah, Wow, really. I'm finished. Yeah, because I have stopped the screen. Okay, Yeah. so inshallah, we will start our Quran next week. Okay, Next Yeah. Monday. inshallah. Wow, I finished. Okay, now recite Surah An-Nas. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Surah Al-Falaq. قل سورة الفلق. الله بسم الله الرحمن والله. الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما قلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Surah Al-Ikhlas. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يكن له Surah Al-Lahab. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. قل Okay, recite Surah Al-Nasr. أحد
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. لم يلد سورة الكافرون. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنا عابد ولا ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا عابدتم ولا أنتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. هو Okay, recite سورة الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سورة الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. أم أه ولا ولا يحد يحض على طعام على طعام المسكين فويل فغير للمصلين للمصلين الذين هم عن صلاتهم عن صلاتهم ساهون ساهون الذين هم يراءون يراءون ويمنعون ويمنعون الماعون. الماعون. أرأيت الذي يكذب بالدين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام على المسكين طعام المسكين فويل للمصلين ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم عن صلاتهم ساهون ساهون الذين هم يراءون يراءون ويمنعون الماعون. ويمنعون الماعون. You should memorize it at home on a weekend, okay? Okay. Will you memorize? Yes. Really? Yes. Shut up. Zane, go. You know Hoya can hear you, right?
There's a video being sent to Hoya, so stop. You better. If Hoya hears you saying that, she's gonna get at you. If you go there, Tell me I'm dua gonna be for mad. sleeping, اللهم باسمك أموت وأحيا. dua for waking up, ضعف. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. I say you dua for waking up. Yeah, I said the dua for waking up. Alhamdulillah alladhi. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Okay, tell me dua for eating, الحمد لله بسم الله الرحمن بسم الله وعلى بركة الله. and dua for preparing the meal. بسم الله أوله وآخره. Dua for after eating. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا على المسلمين. Dua for drinking milk. Do I have for drinking milk? اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. Dua for entering toilet. Dua for entering toilet. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi والخبائث. Dua for leaving toilet. Dua for leaving toilet. Yeah. غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني العذاب معافاني. Dua for traveling. Um, um, سبحان الذي. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Okay. Let's start from this one. Very good. This one. Very good. This one. This one. Very good. Okay. Dua for entering home. Dua for entering home. Yeah. I don't know that one. Allahumma inni Allahumma inni as'aluka as'aluka خير المولج خير المولج وخير المخرج وخير مخرج. بسم الله بسم الله ولجنا ولجنا. وبسم الله Are you allergic to this? وبسم الله وبسم الله خرجنا خرجنا وعلى الله وعلى الله ربنا ربنا توكلنا. توكلنا. اللهم إني
اللهم إني أسألك أسألك خير المولج خير المولج وخير المخرج وخير المخرج. بسم الله بسم الله ولجنا ولجنا وبسم الله وبسم الله خرجنا خرجنا وعلى الله وعلى الله ربنا ربنا توكلنا. توكلنا. Tell me first kalima. First kalima, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Second kalima, أشهد أن meaning there's no God except Allah, Prophet Muhammad, peace be upon him, Allah's messenger. Second kalima, أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Second. Oh, third. Third كلمة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Where do you see it like oh, it doesn't have any door. Hello. Wait. Fourth kalima. Fourth كلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا وهو حي لا وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو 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 على كل شيء قدير. fifth. Whenever we see something beautiful, أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته if you ever forget this one letter, أذنبته only five steps, okay? عمدا أمدا أو خطأ سرا وهو أو علانية علانية. وأتوب إليه. Hmm? وأتوب إليه. وأتوب إليه. Hmm? These are the letters with word, okay? من الذنب الذي من الذنب الذي أعلم أعلم ومن الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم لا أعلم إنك أنت إنك أنت علام الغيوب. عما علام علام الغيوب وستار وستار العيوب الغيوب وغفار وغفار الذنوب. الذنوب ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا إلا بالله بالله العلي العظيم. العلي العظيم. sorry. أستغفر الله أستغفر الله ربي ربي من كل ذنب من كل ذنب أذنبته أذنبته عمدا عمدا أو خطأ
أو خطأ سرا سرا أو علانية أو علانية وأتوب إليه وأتوب إليه من الذنب الذي من الذنب الذي أعلم أعلم ومن الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم لا أعلم إنك أنت إنك أنت علام الغيوب علام الغيوب وستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ذنوب ذنوب ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العلي العظيم العظيم سبحان الله سبحان الله والحمد لله والحمد لله ولا إله ولا إله إلا الله إلا الله والله أكبر والله أكبر ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا إلا بالله بالله العلي العلي العظيم. العظيم. Okay, is that enough for today? Yes. Assalamu alaikum. Bye. وعليكم السلام. Bye.